مرحبا، كيفكم؟ معكم قصي تيوب، ورجعت لكم بث. اخ يا الاساطير، هاي المقدمة عن جد اشتقت لها هالمرة، عن جد كتير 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 اشتقت لها. طبعا هالمرة مو مثل كل مرة حاطلع واقول لكم والله انا ما عم نزل فيديوهات يوتيوب، والله لانه انا عندي مدري شو، عندي مدري شو، عندي مدري شو. بعرف صار لي يمكن اسبوعين مقاطع عن القناة وما عم نزل شي بالمرة، بس بالفعل انا كنت عم نزل. كيف قاطع وعم تنزل؟ طبعا اللي ما بيعرف، انا كنت مشغول على القناة الجديدة اللي عم صور فيها انا ورفيقي، عم صور سكتشات. طبعا هي القناة حيوقف عليها السكتشات، السكتشات حتصير تنزل على القناة الثانية اللي حتطلع لكم هون. بدي من الكل انه يروح يشترك فيها، وان شاء الله في شغلات كتير حلوة. وصار لي ناشر هنيك شي 6 فيديوهات، يعني انا فعليا مالي قاطع، بس كنت ملتهي بهديك القناة وعم بنشر هنيك سكتشات، يعني حلوة، ما حقلكم كتير حلوة بس يعني حلوين. وبتمنى من الكل انه يسامحني ويروح على هديك القناة، وعن جد بعتذر. وان شاء الله حارجع انزل مو كل يوم، بالاسبوع فيديوهين او 3 فيديوهات على هي القناة. وان شاء الله بنفس هذا الوقت اللي عم تشوف فيه هذا الفيديو حينزل معه كمان فيديو قصير على هي القناة. وبس يا الاساطير، بتمنى من الكل انه يشترك بالقناة ويحط like ويفعل زر الجرس يوصله كل جديد، ويروح ويشترك بهديك القناة، لانه السكتشات والتحديات ومقالب كتير شغلات حتتنزل على هديك القناة. وهي القناة باذن الله حتضل الالعاب بس، فيلي بده مهتم بمحتوى السكتشات والتحديات يروح على هديك القناة، ويضل بهي القناة كمان مشان يشوف الالعاب. وبس استنوني بفيديو جديد ان شاء الله تعالى قريب. إذا وصلت لهون أنت أكبر أسطوري، بس انزل وحط like، يلا بسرعة.